السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في هايلة. اليوم جبت لكم منتوج بزاف شباب خاصة للنساء الماكثات في البيت، واللي هو مكنسة كهربائية من شركة سولاك. ابقوا معايا شوفوا الشرح في الفيديو وبعدين نرجعوا. كما راكم تشوفوا التصميم تاعو بسيط وانيق، ولكن الحاجه اللي تميز المنتج تاعنا هي قوه المحرك اللي فيه دوبل فيتاس، يعني فيه السرعه العاديه والسرعه القصوى التوربو. كما يتميز بطاريه مصنوعه من الليثيوم اللي راح تشد لك 45 دقيقه من الاستعمال المتواصل. هذا المنتج فيه نظام بدون اكياس او مواد استهلاكيه، اي ان جميع الادوات الخاصه به يمكن نزعها، تنظيفها واعاده تركيبها. الخاصية الثانية اللي فيه انه يسمح لك هذا الجهاز انك توصل للاماكن العالية والبعيدة وتمسح الغبار اللي فيها بكل سهولة. كان هذا منتوجنا لنهار اليوم. اذا عجبكم المنتوج وحبيتوا تشتروه، ما عليكم غير تتوجهوا لموقع هايلة. نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.